المقدمة من كل الولايات ومن كل القوات المساندة للقوات المسلحة. اكسح اكسح اكسح، لكن انا شايف الكسح انتهى، وبعدين اكسح وين ما انا عارف، لانه انتهينا من الجنجويد. والله الليل اليوم من السعادة الفينا لو بدينا نتكلم عن كسلا، نحن ياما الشمس دي تطلع وتغيب وتطلع تاني، ما نتكلم ما نقف، لأنه فيها مجتمع مميز جدا جدا، فيها مجتمع بيشبه حقيقي مدينة كسلا. أنا بوصي مرة ثانية لهذا النسيج الاجتماعي، وبوصي مرة ثانية الناس تقيف الوقفة الحقيقية ويكون في كل التصالحات داخل هذه المدينة وداخل الشعب السوداني. ما دارين زول يكون عنده ادي فرصة لأي زول عشان يفرقنا من بعض، وما دارين أي زول يجي يخش يدي فرصة عشان يفرق أخوان من بعض. مدينة كسلا مدينة الجمال، مدينة الكرم، مدينة العزة.